هلو شباب، طبعا هواية كانوا يسألوني المشاهد اللي صورناها فوق القطار هل هي كانت خطرة على الممثلين؟ لا، مو خطرة. وقف القطار، راح توقع. هزمها هزم. يعني هي شوية خطرة، يعني عادي واحد يتزحلق، وبالشارع يتزحلق، فوق القطار ما تريدون يتزحلق.